اتفضل على المسرح باشا. ياسر شاعر حصل على المركز الأول على مستوى الإسكندرية عن ديوان جامعة الشهيد، والحاصل على المركز الأول على كلية الحقوق مع الشاعر الشاب عضو جمعية الهويس للشعر الشاعر ياسر البليك. لا صبروا من قلبكم، ده أستاذ كتير. اولا انا سعيد جدا ان انا كنت فيكم النهارده، وكان نفسي والله البند يبقى كامل بس للاسف ما قلناش. انا فخور جدا ان كنت فيكم النهارده، وفخور جدا ان انا كان ليا عشق صديق ليا بس الثوره اسمه الشيخ حسين طه حسين. كان نفسي اجيب ابوه وامه وانا جاي بس ما نفعش والله، عندهم بس انا فخور ثاني مره ان انا كنت فيكم النهارده، وفخور ان انا اتعلمت الشاعر على ايد الاستاذ هشام الجسر. انا باسم الجسر مدرسه الحقوق. بشكركم جدا ويا رب اعجبكم النهارده. القصيده قصيده الثوره بتقول: دمي يسيل انهار راح تروي اراضيكي. دمي يسيل انهار راح تروي اراضيكي، ولو اموت والنهار كله رجع فيكي. يا بلدي مش هختار، ده نفسه واديكي شهيد ومش هختار، ما الجنه تحتيكي. بلدي وناسها الطيبين من يومها ولاها، عشنا وياها سنين، شفنا المر بالزياده، ساعة الغضب قادرين نعدلها لو مات. دم الشهيد في الدار نفرشها في الجاد. شايف عيون الوطن مداها مدايا، عايش في غربة سنين والغربة أسايا، لكني راجل جدع والثورة دي كفاية صوتي وصوت العالم هتدوس جوايا. سلام شبعان ورابعهم جمال. سلام شبعان الأول هذا البلد، كفاكي بكى كفاكي نحيل. أنا بصانع ثورتك، ابنك نجيب واسمي نجيب. والتالي قال: ليه البلد فيها احتلال، لازم نأمن القناة يبقى العدو في أرضنا الغشيم. اصحى يا عم، فوق يا خالد، قوم يا جندي ومحاصر. مصر العزيزة ما تعيش قاصر وناس ناصر. أما الثالث حكاية يا أولاد، جراهم زمان بره البلاد. الثالث قال إن العدو معروف لئيم لكن عظيم. وكمان يا شيخ في الحرب نقدر نهزمه ونشتمه، وهو ده اللي كان حرب أكتوبر اللي حضر ليها الزمان اللي جبله يوم العبور. كل راجل في الرجال خلى يوم الظلمة نور. كل واحد كان يقول الله أكبر. اليوم صيام، ينتصر يموت شهيد، وده يبقى عيد لما قابل ربنا وابقى شهيد. كل راجل من الرجال في يومها قام وعوض اللي فات. أما أنا فاسمي محمد أنور السلام. أما الجمال فقال للعدو يلا اشتروا، هفتح مزاد من غير ميعاد مش هقفله، فيه الأراضي والمصانع حتى التاريخ من أوله. يلا تعالوا بقى اشتروا برخص التراب، مش هخلي في البلد غير السراب خبط على الباب الإزاز. أرض مصانع بحر غاز، عايز الغاز يلا اشتري. وابن الجدار شد الحصار، عايز دمار أصله جبال، بس بشرط يجي الوريث يبقى رئيس وده العباد. وما تخافوش في الحرب أبدا، لا ملوش تافه ملوكش في الجهاد. أصله فتاة وابن فتاة، شلة عصابة وشوية حرامية اتفقوا واترفضوا، وكان الرهان على شعب قالوا إنه مات.
قالوا عنه انه كلامه زي السكان. شعب عمره لا هينتصر ولا يعترف، شعب مات. لسه ان شعب عمره ما اتهدم، ومهما يحطوا التراب عليه عمره ما اتهدم. فجأة قال خلاص انا مش هنام، مش هنمشي غير لما نطهر البلد، مش هنمشي غير لما يمشي اللي فتن. قلنا خلاص يعني خلاص، مش هتراقبنا البنادق ولا هيجرينا الرصاص. قلنا خلاص يعني خلاص، شعب هبكه ومش هيرجع، حتى لو في الزرنا مدفع، مهما تضرب او هتوجع او هتمنع مش هنرجع. وكان انتصار بدم الشهيد. انا راح ابويا وراح اخويا وفدا البلد مليون شهيد. انا اول مرة اشوف بعيد الروح بتطلع وصاحبها يضحك، عيني تسمع وهو يضحك، عارف انه في الجنة ساكن فرحة شهيد ضحى لبلده لاجل تعيش دايما. تعيش يا بلدي ويعيش في قلبي كل شهيد. شكرا. ضحى في قلبي جروح، كل الجروح تشفى إلا جروح الروح. صوت الوطن مكتوم يصعب عليه الجوع والزادت همومنا يا وطن. مين فينا يقدر يبوح؟ معنى الكلام والسلام فيه دوشة على المسكن. معنى الكلام صلوا على القلب له مسكن. معنى الكلام امسكوا في أصل السبب، مسكن أصل السبب دولة نامية ورمية فوق خالص، والهمة فوق الهمة واخدة حدها خالص. خدوها مني كلمة وحكمة من ذهب خالص، مين فيها خالص ومش فيها يتمسك. قعدت على قلبها بتشكي وتشكي جراح السنين، ونزلت دموعها على كف ايدها، ومين يمسح دمعها يا خالد مين؟ صبرة يا بهية ومدارية جوه قلبك من سنين، لساكي فاكرة ناسك وهم للأسف ناسيين. لسه فاكرة ان في كتاب، لساكي فاكرة صلاح الدين، وفاكرة القانون هيجدك حقك. عياط يا بهية على القوانين، لساكي عصب عليكي، لساكي مش شايفة اختلاف. كفايانا بقى، ده العالم كله بط وشاف. اتفقت على لون الانفراد والفقر والجوع والمرض. مش انا ابنك، انا ابنك، انا محتار اسقف للتحريف ولا افتح عليهم بباب النار. طب فهميني، عرفيني دول اخواتي ولا دول بلطجيه، دول يهود ولا تطر. ما تفهميش قضيه ولساكي ساكته يا بهيه. عيط يا بهيه، لساكي فاكراني يا بهيه ولا الذاكره ما بقتش هي. انا اللي كتبت شعر فيكي وانا اللي راهنت الكون عليكي. فاكراني لما قلت فاترك عجبها يما؟ فاكراني وقت الشهاده والرصاصه داخله قلبي صرخت وقلت يما؟ نسيتيني يما؟ معلش انا عبد، ومهما تسيني حصل يا غاليه فاتك. وحياه عيونك اللي نهواها وحرب اكتوبر اللي بدم الشهداء بدلناها. لا نعيش عشانك وننسى اي كلام، هنعيش عشانك ونفضل عمرنا قدام. ليه يا دنيا ياما هتعيش يا غاليه في سماها. ولو في يوم سالوني عن الثوره هنقول مجرد خطوه خدناها. معلش ياما كلامي جارح ما تزعليش، وامانه عليكي ويا ريت يا غاليه ما تعيطيش. انا ابنك ما تزعليش، بس خليكي فاكره كلامي ياما وما تنسيش. يمكن في ليله اخرج ياما واعيش بره